الرحيم أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يعقلون ما لا يخلق شيئا وهم لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. صفحہ نمبر اس صفحے کا پہلا حرف قاف. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا. اس صفحے کا آخری حرف يشركون. माशाअल्लाह ये इस आयत के बाद वाली आयत पढ़ो فلما أتوا पहले पढ़ो فلما تغشى حملت حملا خفيفا يشركون से पहले वाली आयत فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. माशाअल्लाह तबारक अल्लाह माशाअल्लाह. ये दूसरे हिस्से से सवाल है.